السلام عليكم. اليوم راح اعطيكم افضل تطبيقات للمونتاج بالجوال. فالتطبيقات انا جربتها عشرات التطبيقات، وراح اعطيكم الان احسن تطبيقات للجوال. فانا نصفها لثلاث خطوات: الاول افضل تطبيقات للمونتاج، والثاني افضل تطبيقات للتصميم، والثالث افضل تطبيقات للملحقات. فالان راح اعطيكم اقوى تطبيقات للمونتاج، وراح تشاهد الفيديو، فشاهد الفيديو الاخير لكي تشوف افضل تطبيقات للمونتاج. والان راح اعطيك افضل تطبيقات وانصحك استخدامها، واللي هي الاسهل والامتع والاحسن بتطبيقات الموبايل للمونتاج. فالان شاهد الفيديو الاخير وان شاء الله راح يعجبك الفيديو، فعليك مشاهدة الفيديو الى اخره لكي تعرف كل شيء عن هاي التطبيقات وهاي تطبيقات المونتاج. وراح اعطيك احسن تطبيقات التي يمكنك تصنع فيها محتوى كامل احترافي جميل اسطوري بدون كمبيوتر، وننصحك بهذه التطبيقات بشكل كتير كتير كتير. فيلا خليكم مع الفيديو. فهي هي فالان راح اعطيكم افضل تطبيقات للمونتاج. ففي المركز الاول هو تطبيق CapCut. CapCut يتمتع بكثير من المتميزات والاشياء الاسطوريه، فالكل يعرف تطبيق CapCut، فليس علي انا احكي عليه كثير لانه تطبيق جميل. وكيف في اخر المواد اصبح ثقيل جدا وفيه مشاكل كثير كثير، خصوصا في النسخه يعني النسخه المدفوعه. فهذا التطبيق أنصحك فقط لكي تعمل فيه الكتابة التلقائية. والثاني تطبيق هو تطبيق VN. VN يتمتع بكثير كثير أشياء وميزات كثيرة كثيرة، ممكن نقول هو مثل CapCut أو أحسن من CapCut. فهذا أنصحك بكثير كثير أشياء لأن فيه متميزات وأشياء كثيرة كثيرة، وأنصحك خصوصا للمونتاجات الأساطير واللي يعني المبتدئين، فراح يكون أسهل تطبيق لكي يعمل فيه مونتاج أسطوري جدا جدا. فراح أنصحك أنا بهذا التطبيق، وأنصحك ب VPN، ب VN، فهو واحد من أحسن التطبيقات التي جربتها. فهو يتمتع بكثير من المميزات وكثير من الأشياء التي راح تجعلك تعمل كثير من المواصفات وكثير من التغييرات على الفيديو تبعك. فالآن راح أعطيكم التطبيق الثالث، والتطبيق الثالث هو InShow. InShow هو أسهل تطبيق لعمل مونتاج بالتاريخ، وهو أنصحه يعني الفيديوهات التي غير مهمة كثير كثير بالمونتاج وتكون صعبة كثير. يعني أنا أستخدمها في الفيديوهات مش كثيرة، فقط الفيديوهات اللي مش مستحقة كثير مونتاج وهذا. وراح أنصحك، هو واحد من أحسن التطبيقات لعمل كثير أشياء كثير أشياء في الفيديو تبعك، وأنصحك فيه. من التطبيق هو هذا التطبيق لأن عليه حقوق طبع ونشر عليه ليس عليه نقول. هذا التطبيق جدا أسطوري وأنصحه للمبتدئين لأنه يعمل صورات مصغرة، ومنهم هذا الفيديو التي عملته في قناتي القديمة. وهذا واحد من أحسن التطبيقات لعمل المونتاج، ولكن أنصحك ب VN و InShow أحسن منه بشكل كتير. كذلك بدك تعمل به يعني تصاميم صور مصغرة وأشياء كتير كتيرة، فهو لديه منفعة كتير كتيرة. والآن راح أعطيكم رابع فيديو في أفضل تطبيقات التصميم، وهو هذا التطبيق. هذا التطبيق واحد من أحسن تطبيقات التصميم خصوصا للإشارات والأشياء الكثير معقدة. فعليك أنا أنصحك بهذا التطبيق لتصميم يعني صور مصغرة وأشياء خصوصا للإعلانات والإشارات. فهذا راح يكون تطبيق أنصحك به بشكل كثير كثير، فهو جميل وأسطوري وأنصح الجميع به، اللي هو Canva. فهذا واحد من أحسن التطبيقات، فعليك أنا أنصح الجميع بهذا التطبيق. فخليكم الآن مع الفيديو معنا. فالخامس، فهذا التطبيق أنصح كثير كثير خصوصا للصور المصغرة، فهو واحد من أحسن التطبيقات للصور المصغرة، في يعمل الصور المصغرة بشكل كثير أسطوري كثير احترافي، وهو الذي عمل فيه صور مصغرة بتاع فيديوهاتي، فهو واحد من أحسن التطبيقات. فهذا أنصحك بهذا التطبيق. والآن راح أعطيكم أفضل تطبيقات الملحقات. أفضل تطبيقات الملحقات راح أعطيكم الآن لأنهم متميزين وجربتهم بنفسي، فهم واحد من أفضل التطبيقات. هذا التطبيق يعمل كثير كثير من الأشياء الجديدة المتميزة التي عليك أن تحملها وتستخدمها بالفيديوهات تبعك. فهذا الآن راح يكون انتهى الفيديو تبعنا، فيلا خليكم مع السلامة.